مشكلة القذف السريع. خلينا من هذوك اللي عندهم مشاكل نفسية اللي تيلوا، هذا كيبقى ديما لاوي، هذاك خاصو فياغرا ولا خاصو شي حاجة اللي تنتصب ليه القاع. تنهضروا على الناس القذف السريع اللي عندهم مشكل الحساسيه، عندهم الحشافه، غير تتشم الرئيس الجزائري تتنفجر، عندهم حساسيه، يعني عندهم داك الشيء مزروب، يقدر يجيب راس الحولي قبل كاع ما يدخل. تنعرف واحد الصديق طرات ليه قبل ما يدخل ما قدامه الامانة امانته. هاد الناس هادو كاينه واحد pommade، كاينه واحد pommade صفراء ماشي صفراء، كاين واحد ال pommade سميتها Emla، EMLA، شي واحد يكتبها، سميتها Emla. كاينه pommade سميتها Emla تتخدر، مخدر ديال الجلد. هاد Emla هادي بحال على وزن زمله هاد Emla هادي تدهنها فوق الحشفه. هاد Emla هذا هو واحد الكريم، باش نهضروا شوية جديا دابا، هو واحد الكريم، واحد pommade صغيرة تجيبها من ال pharmacien، غادي تقدر تكومونديها ولا تطلبها من طبيب اونلاين. كي كاع الدول الاوروبية فيهم عندهم des sites اللي تدخل ليهم وتدير واحد consultation وتتخلص عليها الا ما بغاش يعطيها لك مثلا الطبيب ديالك. فاتت تيعطيك prescription، ordonnance، prescription، تتمشي لل pharmacien تتاخذها. هاد ال pommade يقدروا يديروها حتى الناس اللي ما عندهمش مشكل القذف السريع. علاش؟ لان تقدر تطول لكم العملية السكسوفاحيه. الناس مثلا اللي تيبغيو يطولوا شوية وهادي ممكن تطول لكم السكوفاح. فهاد الكريم هادي تتاخذها، تتاخذ غير قطيره، الا خديتي اكثر من، ماشي قطيره، بحال تقول روزه ديال قد روزه ولا قد حمصه. ميرسي ياسر، I appreciate، thank you man. فهاد قد الحمصه، اما الا خويتي تما ال pommade كاملة على القضيب ديالك ما تبقاش تحس به كاع، بحال اللي ما كاينش، غيبقى غير جرتيله تما تيلعب، ما عندك حتى شي احساس تما. خاصك ديرو من 15 حتى ل 20 دقيقه، دير بحال واحد ال noisette بحال هكا صغيره، ديرها في الحشفة ماشي في القضيب كامل، لان الحشفة فين كاين؟ الحشفة دايرة بحال ال clitoris ديال المراة، حشفه الراجل دايرة بحال ال clitoris ديال المراة، ماشي كاع ديك الحساسية ديال ال clitoris ديال المراة. لذلك تنقولوا للعيالات، واخا ما تتبغيش، ما تيبغيوش يسمعوا هاد العيالات هادي، ف تطلي داك الشيء غير في الحشفة، في الحشفة وشوية تحت الحشفة فين كاين داك الحزام، فين يتمونا من يطيروا لينا الجليده فالراس، وداك الحزام اللي تحت الراس، ديك الصمته اللي تحت الراس. عرفتي شحال من دري دابا تيطلع على القضيب ديالو تيقول فين هي الصمته؟ ويلي ما عنديش الصمته، ياك ما انا مرمل. خاص تكون عندك سميطه العنق، ما تهبطش لتحت، غير الفوق صافي، غير الفوق. وإلا جابوه وهو كيدهن، هادو القذف السريع من الاحسن دهن بشي les gants، حيت نتايا مع سريع تقدر تكون انت تدهن وديمو الامانة. فسرق الوالدة شي les gants ديال الكوزينة ودهن مع راسك. دهنو غير شوية 15 حتى 20 دقيقة قبل عملية السكوفاح. ضروري ومؤكد انكم من قبل ما دير العلاج خاصك تغسل ديك البلاصة مزيان بالماء والصابون مزيان. علاش؟ لان غتكوفر لينا السيدة، غيولي حتى الفرج ديالها ما مبنش، وغتوليو نتوما بجوج مبنجين. فغسل مزيان داكشي بالماء والصابون، راه غيبقى مبنش، ما تخافش غيبقى مبنش.